السلام عليكم ومرحبا بكم في نهار جديد ووصفة جديدة مع خديجة الأندلسي. واحد الوصفة اللي جبت لكم اليوم روعة روعة، ما نقولش لكم شحال كتجي هشيشة ولذيذة، وحتى نحتاجو ليها بزاف في وقت الفطور ولا في الكوتي، يعني من اختياركم وقت التقديم ديال هاد الوصفة. ولكن كتبقى واحد الوصفة اللي كتقدروا تقدموها يوميا ليكم ولوليداتكم. ما نطولش عليكم، ندوزو المقادير وطريقة التحضير. قبل ما نعطيكم المقادير، الوصفه اللي كنهضر لكم عليها اليوم هي وصفه ديال واحد البريوش اللي كيجي فعلا مختلف، وغادي تلاحظوا بنفسكم الهشاشه ديالو. واش غادي نقول لكم، هشيش بزاف ومحمر بزاف من الفوق، يعني كيجي رائع. غادي ندوز المقادير وطريقه التحضير. المقادير اللي عندي هي الدقيق اللي غادي يكون على حسب الخليط، حنا ما غاديش نعبروا دابا الدقيق. المقادير الاخرى عندي 125 غرام ديال الزبده، هذه ما غاديش نستعملوها في العجين، غادي نستعملوها في الطريق ديال البريوش ديالنا. عندي كاس ديال الانبه ديال الزيت، نص كاس ديال الانبه ديال سنيده، عندي هنايا 20 سنتيلتر ديال الماء دافي، ونفس المقياس 20 سنتيلتر ديال الحليب اللي غادي يكون دافي، جوج صفار ديال البيض اللي غادي نحتفظوا بهم لدهن البريوش، وجوج بياض ديال البيض اللي غادي نديروهم في العجين. عندي خميره ديال العجين تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الخميره، وعندي هنايا معلقه صغيره ديال الملح. صافي، هادو هما المقادير اللي عندنا. دابا غادي ندوزو باش نوجدو البريوش ديالنا. دابا غادي نبداو نعجنوا العجين. اش غادي نقول لكم، هنايا راه خلطت الحليب مع الماء باش نسخنوهم في مره واحده، يعني دفيتهم. كنبداو بهم هما الاولين. بسم الله. غادي ندير الخميره باش تفاعل لينا مع الحليب دافي والماء دافي. بالزبده غادي نخليوها جانبا، ما محتاجينش ليها دابا. غادي نضيف السكر، الزيت، الملحه، وغادي نشوف. دابا غادي نبدا نحرك الخليط ديالي، كنحاول نذوبو بهذيك الخميره. ودابا غادي نضيف البياض ديال البيض، يعني كنشوف ان هنايا عندي غير دافي، يعني ما يكونش سخون باش ما يطيبلناش البيض، بياض البيض. دابا غادي نبدا نزيد الدقيق بشويه بشويه. دابا زدت النصف ديالو تقريبا. لان بغينا نديرو واحد العجين اللي ما غاديش يكون قاصح، باش يجي البريوش ديالنا مهوي وخفيف. غادي نديرو فيه المقدار اللي غيهز معنا ديال الدقيق فقط، ما غاديش نقصحو. غادي نزيد مازال الدقيق. صافي، وغادي نعجنوه، ما كاين حتى شد ليك بزاف ولا شي حاجه، عادي. ومن بعد غادي نتلاقى. من بعد ما العجين ديالي جد، انا جمعته في هذا الطبسيل، درت فوقو شويه نشا ولا ديروا فوقو حتى شويه الدقيق، تغطيوه 10 دقائق عاد باش نرجعو نخدمو. دابا من بعد ما العجين ديالنا ارتاح واحد 10 دقائق غير كيطلع، خصوصا ان اليوم في الحال سخون بزاف. قبل ما نبداو غادي ندير شويه ديال النشا ولا ديروا الدقيق. انا ما بغيتش ندير الدقيق لان باش انا بغيت العجينه ديالي تبقى رطبه،
مبغيتش نزيد فيه دقيق اكثر. كما غتشوفوا معايا هاد العجين راه فليكسيبل بزاف. تقدروا تستعنوا بالمدلك الا بغيتو، ولكن احسن طريقه باش نديروه هي هذه. غادي بحال البيتزا باش نحافظوا على هاد الفقاعات اللي كاينين هنايا ديال الخميره، ان المدلك كيقتلهم. غادي نستخدموا غير اليد ديالنا. كما كتشوفوا معايا العجين كيكون فليكسيبل. المهم غادي نزيد رش النشا، تحكموا فيه نتوما كما بغيتو، وغادي نبقى نمددو بالايد ديالي. على فكره بغيت نقول لكم على قبل الدقيق، يعني الدقيق كنعرفوا انه كيختلف، وكاين اللي كيشرب اللي ما كيشربش. انا هزات معايا تقريبا واحد 850 900 غرام ديال هزات معايا اكثر من داكشي اللي توقعت. يعني توقعت واحد 800 ولكن هزات شي اكثر. ودابا ملي مددتها على هذا الشكل غادي نبدا ندير ليها الزبده. وفي نفس الوقت تنمددها. ديروا الزبده خصها تكون بحراره المطبخ، ما غاديش تكون دايبه ولكن تكون رطبه بزاف، يعني انها ما تحتاجش تبقى لكم تما كتدهن بسهوله. ودابا غادي نطوي هكا، نحاول ما امكن نقاده شويه. ونستمر. بهذا الشكل غادي نحصلوا على واحد العجين اللي مورق، يعني وبلا عذاب. غاديش نديروا لاباط فويوتي وغادي نبقاو نطويوها ونعاودو نطويو ندخلوها للثلاجه ونخرجوها. هذه اسهل طريقه يمكن تحصلوا بها على هاد لي بريوش فويوتي. كنزيد ندهنها وغادي نجيب هاد الطرف نديرو هنا. كما كتشوفوا معايا كنتمنى ان الصوره تكون واضحه لكم مزيان. وكنبقى على هذا الشكل. دابا غادي ندير الزبده غير في النصف
يعني النص ديالها هو هذا. غادي ندير الزبده غير هنا لان غادي نطويها على زوج. انا ماشي بغيت نطول عليكم، ما بغيتش نقطع الفيديو يعني باش تكون الفكره واضحه مزيان وانكم ديروا هذا البريوش وينجح معكم. صافي كما قلت لكم الزبده كانت غير في هذاك النصف الاول اللي غادي نطويوه على الطرف الاخر على هذا الشكل، وغادي نحصلوا العجين على هذا الشكل وغادي نبداو نمددوه. صافي هذه هي المرحله الاخيره، يعني ما غادي نزيدو لا زبده لا والو. دابا غادي نبقاو غير نقادوه ونمددوه. عاد باش نطلقوا غنمددو مزيان ونطلق. وكما كيبان لكم انا طلقت العجين مزيان مزيان يعني غير باليد. دابا غادي نبدا باش تكون الصوره واضحه، ما غاديش نبدا من الاطراف، غادي نبدا من الوسط نقطعو على هذا الشكل. ديروا قطعه بيتزا ولا الموس ولا داكشي اللي بغيتو تقطعوا، يعني واحد اش غادي نقول لكم 2-3 سنتيمتر، يعني تحكموا في الكبر ديال هذا البريوش اللي غادي نديرو نتوما واختيار ديالكم. كما كيبان لكم كنقطعوا شرائح كنحاولوا ما امكن نديروهم متساويين. ودابا غادي نبداو نهزوهم على هذا الشكل، كتشوفوا انهم فيهم هذا الفيوتاج، ونبداو ندوروهم هكا على هذا الشكل. وهذه يا اما تلصقوها هنا يا اما تعقدوهم، ديروا داكشي اللي يعجبكم. صافي كنلويهم بحال هذا الشكل وكنحطهم في الطاوله. من طبيعه الحال غادي نخليوهم يخمروا. صافي لويو وكنلويها بواحد الشكل حلزوني، وهاد العجينه نديرها لتحت ولا نعقدوها كما بغيتو على هاد الشكل. وغادي نحط في الطاوه. من بعد ما كياخذوش معنا الوقت بزاف باش يخمروا، دغيا دغيا كيخمروا. هكا كنستمر، يعني كندير هاد القنيه الوسط وكنبدا ندورهم. غادي يخمروا وغادي ياخذوا لا فورم ديالهم. غادي نكمل كميله عندي ونطلق. ودابا من بعد ما شكلت البريوش ديالنا كما كيبان لكم غادي نخليهم واحد ربع ساعه 20 دقيقه ماكسيموم يخمروا. ما غادي خصنا نغطيوهم بطبيعه الحال، نعطيوهم واحد السربيجه بحال هكا صافي. ومن بعد غادي نرجعو ندهنوهم بالبيض باش ندخلوهم الفران. دابا دازت ديك ربع ساعه والبريوش ديالنا كما كتشوفوا معايا ها هو خامر. طربت هذاك الصفار ديال البيض غير مع شويه ديال الملحه. ودابا غادي نبدا ندهنهم بلا ما نضغطوا عليهم. وما نضغطوش عليهم باش ما يهبطولناش.
كنسخنوا الفران من الفوق ومن التحت، ولا نديروا الفرفاره 180 درجه حتى 200 ماكسيموم. يعني انا البريوش كيطيب في 200 درجه، ولكن انا كنفضل انني نديرو في 180. وحتى نخرجوا من الفران وغادي نقول لكم المده اللي خدا معايا في الفرن. غنستمر ندهنهم كاملين ومن بعد غادي نشوفوهم في طبق التقديم. والبريش ديالنا من بعد ما وجد كما كتشوفوا معايا جا محمر غزال. ما نقولش لكم، كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تجربوها وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ولكن قبل ما نمشي غادي نقسم معكم وحده تشوفوا كيفاش كيجي رطب بزاف، هشيش بزاف ومورق. شفتوا الطريق ديالو يعني، والطريقه ديالو سهله جدا. تهلاو فراسكم وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.